السلام عليكم الشباب. بالنسبه لهذا الفيديو الثاني غادي نشوفوا الفقره الثانيه ديال الدرس ديال لا ديريفابيليتي اللي هي لانتربريتاسيون جيومتريك دي نومبر ديريفي. ملي تنقول لانتربريتاسيون جيومتريك اون افا كتعني التاويل الهندسي. ملي كندير لا ديريفابيليتي كندرس بيت الشقاق ياك وكنلقى داك العدد المشتق اللي هو لو نومبر ديريفي. دوك في السؤال اللي من بعد او النتيجه هندسيه، ملي تيقول لك او النتيجه هندسيه انتربريتي جيومتريكمون مزيان. وعندنا هنا l'équation de la tangente. شنو هي l'équation de la tangente؟ تبعوا معايا عندنا une définition, une propriété, bien sûr exemple ou exercice d'application. Définition. Soit f une fonction dérivable en point A et c'est f sa courbe représentative sur un repère orthonormé. عندنا f une fonction dérivable يعني قابله للشقاق. شنو لا dérivabilité في الفيديو اللي فات. et c'est f sa courbe représentative يعني هو المنحنى. ملي تنقول لا courbe représentative بحال دابا عندنا هنايا المعلم ياك لا كورب ريبريزونطاتيف ملي كنرسمو النقط بحال هكا وكنلاقاو كندير داك جدول القيم اكس اف دو اكس كنحط النقط الصوره النقطه الصوره النقطه الصوره كندير النقط بحال هكا ومن بعد كنلاقيهم. هذه هي لا كورب ريبريزونطاتيف مزيان. دون ان روبير اورتونورمي ملي تنقول ان روبير اورتونورمي او يجي هو معلم متعامل منظم. لا droite delta qui passe par le point M s'appelle la tangente. يعني لا طونجونت هي المماس معادله المماس دو لا كورب سي اف سور لو بوين ال مزيان. تبعوا معايا هنا في بروبريتي سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديريفابل يعني قابله للشقاق. شنو لا ديريفابيليتي؟ هي الليميت ديال اف دو اكس موان اف دو اكس ا على اكس موان اكس ا تساوي اف بريم دو ا اللي هو ال اف ديريفابل اون بوين ا. ليكواسيون دو لا طونجونت دو لا كورب سي اف اون بوين ام ا اف دو ا اي ملي كتبين ان اف اي ديريفابل تيقول لك عطيني ليكواسيون دو لا طونجونت. ليكواسيون دو لا طونجونت هي معادله المماس. شنو هو التعريف ديالها؟ وهذا دلتا y كتساوي اف بريم دو ا عامل اكس موان ا زائد اف دو ا. هذا هو لو نومبر ديريفي. لو نومبر ديريفي العدد المشتق. وهنا كنحسبوا الصوره ديال ا. انا ندير اكزومبل باش تفهموا. تبعوا معايا. On considère la fonction définie par f de x est égale 3x au carré. Déterminer l'équation de la tangente de la courbe représentative par la fonction f en point x0 يساوي 0. هنا قال لك عطينا لا كورب ريبريزونطاتيف. تو دابور عطيني قال لك عطيني ليكواسيون دو لا طونجونت. باش يقول لك عطيني ليكواسيون دو لا طونجونت سيتادير اف اي ديريفابل ياك يعني كاين ان نومبر ديريفي. هذاك لو نومبر ديريفي انا غنديتيرميني باش نحطو هنايا وندير ليكواسيون دو لا طونجونت. تبعوا معايا غنكتب لا ديفينيسيون. دائما غنشوفوا لا ديفينيسيون هي ليميت x envers x0 او لا x0 ولا y اللي بغيتو f de x0 sur x moins x0 est égal. شحال هي x0 هنايا؟ جوج. باش نعوض x0 بجوج هاي ليميت x envers x0 ها f de x moins f de 2 على x موان 2. مفهوم هذا الاخوان ياك؟ يلا شوفوا معايا. غادي نجي لهنايا باردون نسيت ماذا بدو. ايوا صافي غادي نجي نعوض. عندي هنايا الشباب اف دو اكس غادي تساوي 3 اكس او كاري سيتادير اف دو 2 شنو كتساوي؟ هي 3 في 2 او كاري اللي هي جوج جوج 4 في 3 12. باش نعوض اف جوج 12 لا ليميت دوفيان ليميت اكس انفير 2 مزيان. ها هي شحال هي اف دو اكس 3 اكس او كاري 3 اكس او كاري موان شحال هي اف دو 12 اكس موان شنو جوج. ها جوج. دابا انا خصني نحسب هاد الليميت. اول حاجه ملي نحسب الليميت غنشد فيه ماركه اكس باش نعوضها بجوج. ها شوف ها 3 كتبها بزاف باش تبان لكم مزيان. ها 3 عوضت اكس بجوج. هنا عاوتاني اكس باش عوضتو بجوج صافي. ها يساوي جوج أس جوج 4 4 في 3 12 ناقص شحال هنايا 12 جوج ناقص جوج. اش تعطيني هادي؟ 0 على 0. شنو هي؟ اف اي. خصني اف اي نحيدو. كيفاش نحيدو؟ تبع معايا. ليميت اكس انفير 2 3 اكس او كاري ناقص 12
موان دو غادي نعمل باش نعمل هنايا الاخوان. ها نتوما راه مبينه ولا تنديرها حتى في الفيديو اللي فات درتها. 3 عامل لإكس أو كاري ناقص 4 على إكس ناقص 2. هاي 3 في إكس أو كاري 3 إكس أو كاري 3 في 4 12. عملت باش عملت هنايا ب3 مفهومة. ها هي نديرها دغيا 3 إكس أو كاري ناقص 12 هي 3 في إكس أو كاري ناقص 3 في 4. كاين هنا 3 كاين هنا 3 عامل لإكس أو كاري ناقص 4 غير مفهومة هادي. يلا تبع اش غادي ندير من بعد؟ متطابقة هامة. هاي يساوي ليميت إكس أونفير نسيت هنا 1 2 3 عامل لإكس ناقص 2 عامل لإكس زائد 2 إكس موان 2 كي درت لي عاوتاني. غنشوف الشباب تبعوا غنحطها هنايا. هاي إكس أو كاري ناقص 4 يساوي إكس أو كاري ناقص 2 أس 2 يساوي إكس ناقص 2 عامل لإكس زائد 2. مزيان هذا. غادي نلاحظوا هنايا كاينه إكس موان 2 كاينه إكس موان 2. ليميت ديال إكس أونفير 2 ديال 3 عامل لإكس زائد 2 يساوي شحال؟ غتعوض هنا إكس بجوج زائد 2 4 في 3 شحال؟ 12. ها 12 ها 12 شنو هو لو نومبر ديريفي اللي هو اف بريم دو جوج. لو نومبر ديريفي صافي واضحه مزيان. دابا مازال ما جاوبنا على السؤال. يلا بين عندنا اف اي ديريفابل عاد نديرو ديترمينو ليكواسيون دو لا طونجونت. ليكواسيون دو لا طونجونت هاهي خاصني الشباب. هاهي قلنا غتجي تكتب دلتا إيكغيك يساوي اف بريم دو إكس 0 عامل لإكس ناقص إكس 0 زائد اف دو إكس 0. هذه الخاصية الإخوان. شنو إكس 0 هنايا؟ ها هي إيكغيك نسيت أنا واحد بريم. ها هي اف بريم دو جوج عامل لإكس ناقص 2 زائد اف دو جوج. هذه عندي ها هي هذه عندي فين هي؟ اف دو جوج ها هي. تبقى غنعوض عادي نشوفو. ها إيكغيك دلتا إيكغيك شحال هي اف دو جوج؟ 12 عامل لإكس ناقص 2 شحال هي اف دو جوج؟ 12 ها زائد 12 دلتا إيكغيك إيت إيكال 12 إكس ناقص 24 زائد 12. ونجي لهنا نكتب دلتا إيكغيك هي 12 إكس إشارة كبيرة هي 24 ناقص 24 ناقص 12 هي شحال؟ هي 12. ولا بغيت نعمل 12 نعملها وبغيت نخلي نيشان نخليها. هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت. صافي الشباب مفهوم. هذه ليكواسيون دو لا طونجونت خاصية. السؤال قبل يقول لك مونطري كاين لي ديريفابل انت تبين هادشي. تبقى معايا ندير يعني في اكزاكت ابليكاسيون فرقت السؤال. هانتوما on considère la fonction définie par f de x est égal x au carré moins 2x plus 1 en utilisant la définition montrer que f est dérivable au point x0. voyons qu'elle est dérivable mais موراها déterminer l'équation de la tangente. هانتوما نمشيو لا ديريفابيلتي. لا ديريفابيلتي اول حاجه غادي ندير غنحط حدايا لا ديفينيسيون. هاي لا ديفينيسيون limite x envers x0 f de x moins f de x0 على x moins x0 est égal. هاي لا ديفينيسيون. شحال هي x0 هنايا؟ جوج. نعوض limite x envers جوج f de x moins f de جوج على x moins جوج. مزيان. دابا اش غادي ندير؟ غادي نحسب اف دو جوج شحال كتساوي. هاي اف دو جوج اف دو جوج غناخد هادي فين ما نلقى اكس باش نعوضها بجوج. جوج أس 2 ناقص جوج مضروبة في جوج زائد واحد يساوي هادي هي 4 ناقص 4 زائد واحد. عددا متقابلا مشى شحال بقات لنا اف دو جوج هي واحد. مزيان. غادي نجي نكتب لا ليميت. ليميت
اكس اونفير جوج. مزيان الشباب. اف دو اكس هي شحال؟ غادي نعوضها ليكسبريسيون ديالها اكس او كاري ناقص جوج اكس زائد واحد ناقص شنو؟ اف دو جوج. شحال هي اف دو جوج؟ ناقص واحد على اكس ناقص جوج. هنا كما تلاحظوا شنو كاين؟ هذا متقابلان بيساوي ليميت اكس اونفير جوج اكس او كاري ناقص جوج اكس ناقص جوج. مزيان. هنا غتقول غنعوض بجوج، تعطينا جوج أس 2 4، وهنايا جوج 4 ناقص 4 0. عاوتاني هنا جوج ناقص جوج 0 0 على 0 اف اي. مزيان. هاد اف اي كيفاش نحيدو؟ هانتوما ليميت اكس اونفير جوج اكس او كاري ناقص جوج اكس على اكس ناقص جوج ايتيكال ليميت اكس اونفير دو. هانتوما هنا غادي نشتري غادي نعمل باكس. ها هي اكس عامل لي اكس ناقص جوج على اكس ناقص جوج. كيدات ليها هاي غنديرها هنايا اكس او كاري ناقص جوج اكس، حيت هادي باش هي طويله شويه، كتساوي اكس مضروبه في اكس ناقص جوج مضروبه في اكس يساوي. غناخد هاد اكس وناخد هاد اكس. هنا غتبقى اكس وهنا تبقى جوج. صافي. شنو كنلاحظوا هنايا عاوتاني؟ اكس موان دو مع اكس موان دو مالهم؟ مشاو. صافي. شنو غادي تولي ليا؟ غتولي لي ليميت ديال اكس اونفير جوج ديال اكس. باش نعوض اكس بجوج تعطينا جوج، وجوج شناهي؟ هو لو نومبر ديريفي اف بريم دو جوج. هنايا ليميت في جوج شحال خرجت لينا؟ هاي 12 هي اف بريم ديال جوج. هنايا اف بريم ديال جوج هي جوج. صافي. مزيان. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو قال لك؟ قال لك ديتيرميني ليكواسيون دو لا كونجونت. ليكواسيون دو لا كونجونت اول حاجه غتكتب القاعده. هاي اون دلتا y اف بريم دو اكس 0 فاكتور اكس موان اكس 0 زائد اف دو اكس 0. صافي. غادي نجي نعوض اكس 0 باش بجوج y اف بريم دو جوج عامل لي اكس ناقص جوج زائد اف دو جوج. هادو كاملين عندي. اف بريم دو جوج شحال؟ شحال؟ جوج. هاي دلتا y يساوي جوج عامل لي اكس ناقص جوج اف دو جوج شحال؟ هاي زائد واحد. ونشرب نضربها لي في هادي ونضربها لي في هادي. دلتا y يساوي جوج اكس ناقص 4 زائد واحد. ونجيب في الاخر دلتا y يساوي جوج اكس ناقص 3. وهذه هي ليكواسيون دو لا كونجونت ديالي. سهله جدا. صافي الشباب. هذا ديريفابل ديال ليكواسيون دو لا كونجونت كاين واحد لا ريلاسيون بيناتهم. خصك تبين ان اف اي ديريفابل عاد من بعد دير ليكواسيون دو لا كونجونت ديالها. وهادشي فيه غير القواعد تتعوض كوبي كولي. وعارفكم لي ليميت مهمين. راك تعرف ليميت راه ما تعرفش هادشي. صافي الشباب. بالنسبه للفقره الثانيه ديال لانتربريتاسيون جيوميتريك هاد السري هنايا تنشوفوا فقره ثالثه اخرى. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي.